تناول البصل وضعه في هذا المكان سيجعلك كالحصان كل ليلة. حتى لو تجاوز عمرك 70 عاما ستستعد شبابك. ولكن في البداية سنوجه هذه الأسئلة لجميع المشاهدين: هل تعاني من التهابات وتضخم البروستاتا أو الضعف أو الإصابة بالعقم؟ هل أنت من الأشخاص المصابين بمرض السكري؟ مرضى النوع الثاني على وجه الخصوص؟ وهل تعاني من أمراض القلب؟ وماذا عن التهابات الكبد وحصوات الكلى والمرارة؟ وهل تعاني من ارتفاع ضغط الدم؟ وماذا عن آلام المعدة والغازات والانتفاخات وآلام القولون؟ أو تعاني من السعال والكحة وضعف الذاكرة؟ أو حتى تعاني من الوزن الزائد والسمنة المفرطة؟ فشاهد هذا الفيديو للنهاية لتتعرف على طرق علاج كل هذه الأمراض فقط بهذا المكون الخارق، إنه البصل. لا تنصدم، يبدو أنك لا تعرف الكثير عن فوائد البصل، لذلك دعنا الآن نأخذك في رحلة عبر قناة الوصفات الزوجية لتتعرف على فوائد البصل المعجزة، وأيضا معرفة ما هي فوائد البصل للرجل والمرأة. ولكن قبل أن نبدأ، وفضلا وليس أمرا، صلي على النبي محمد صلى الله عليه وسلم ودعمنا بإعجاب لنستمر بتقديم كل ما هو جديد ومفيد. وإذا كنت قد تناولت البصل ولو لمرة، نرجو منك أن توقف الفيديو للحظة وتدعمنا بإعجاب واشتراك في القناة وتقوم بتفعيل زر الجرس لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. يتفوق البصل على سائر النباتات الأخرى بفوائده الطبية، حيث أن له فوائد عظيمة تفوق فوائده الغذائية، ولا يكاد بيت يخلو من البصل، فلا غنى عنه في طهو الطعام، فهو يدخل في تركيب معظم الأغذية، وهو يستخدم مطهوا أو غير مطهو، كما يدخل كثيرا كمكون أساسي من مكونات السلطة، ويزرع في جميع أنحاء العالم، وتتناوله كل الطبقات الاجتماعية في وجباتها، وخاصة الفقيرة. ويحتوي البصل على مواد نشوية وبروتينية بنسب ضئيلة، وتكمن فوائده في احتوائه على زيوت طيارة نفاذة وأملاح أهمها الكبريت والكوبلت، وكذلك على فيتامينات أهمها فيتامين ألف. فوائد البصل: مما لا شك فيه أن استخدام النباتات والأعشاب والمواد الغذائية الطبيعية خير وأفضل من استخدام الأقراص والكبسولات والأدوية الكيماوية، وذلك بسبب خلوها من المواد الكيميائية، بالإضافة إلى قلة تكلفتها وأسعارها. بالنسبة إلى الأقراص والأدوية التي تحتوي على مواد كيميائية، وبالطبع استخدام هذه الأدوية لها مردود سلبي وآثار جانبية، وربما لعلاج جهاز من أجهزة الجسم يسبب الضرر لجهاز آخر. أثبتت الدراسات والأبحاث العلمية التي أجريت على البصل أن قيمته الغذائية تتضاعف وتزداد عند استخدامه بهذه الطرق التي سنقدمها لكم في هذا الفيديو من قناة الوصفات الزوجية، فتابعوا معنا حتى النهاية. البصل لعلاج البروستاتا. لاحظ بعض العلماء أن من يتناولون البصل بشكل منتظم قليلا ما يصابوا بمرض البروستاتا عند الرجال، أو تنعدم لديهم الإصابة بسرطان البروستاتا. والآن سنقدم لكم أفضل الوصفات الصحية لتناول البصل. هناك العديد من الوصفات الطبيعية والخلطات التي يمكن تناولها للمساعدة في علاج البروستاتا. الوصفة الأولى لعلاج البروستاتا: نحضر كمية من البصل ونقطعها على شكل حلقات متوسطة الحجم، ونحضر كوب من خل التفاح، ويتم نقع البصل مع خل التفاح مدة لا تقل عن 24 ساعة، ويشرب من هذا الخليط يوميا قبل النوم بساعتين، أو على الريق في الصباح لفترة 10 أيام متتالية. الوصفة الثانية لعلاج عسر البول: يقطع البصل حلقات ثم يوضع على النار حتى يطهى تماما، ويعجن ويوضع على الجانب الأيمن والأيسر، أي على الكليتين وأسفل السرة. الوصفة الثالثة لعلاج البروستاتا وتحسين الصحة العامة: نحضر كمية من البصل ونوضعها في الخلاط مع كمية من الماء، يضاف إليها ملعقة من العسل مع عصير ليمونة واحدة، ويشغل الخلاط حتى يختلط الخليط كليا، ويتم شرب المزيج مباشرة. يتم تناولها لفترة 7 أيام على الريق في الصباح. الوصفة الرابعة لتحسين الصحة العامة: نحضر كمية من البصل وكمية من لحم الضأن، ونضع اللحم على النار ويضاف إليه البصل حتى يطهى تماما، وبعد إتمام الطهي تضاف إليهم كمية من القمح. يفضل تناول هذا الخليط كحساء بعد الغداء
الغداء بساعتين، وتساعد هذه الطريقة على زيادة الحيوية ونشاط الجسم. ويمكن خلط البصل مع بذور الفجل والجبن والزعتر الناشف وزيت الزيتون صباحا ليمنح الجسم نشاطا وحيوية فائقة لا مثيل لها. وتناول البصل بأي شكل وطريقة يعالج العديد من الأمراض أو يقي منها، فالبصل يعتبر مضادا حيويا طبيعيا خالي من أي أضرار، ولكننا ننصح بعدم الإفراط في تناوله بشكل كبير. علاج مرض السكري. ويحدث مرض السكري إما بسبب نقص لإفراز الأنسولين، وعلاجه يكمن بإعطاء الجسم ما يعوضه عن نقص الأنسولين بإعطائه الأنسولين بصورة منتظمة، أو تقليل الدهون والنشويات التي تتطلب أن يفرز الجسم المزيد من الأنسولين، وذلك عن طريق اتباع نظام غذائي سليم. وقد تكون هناك أسباب أخرى لحدوث مرض السكر، وذلك أن الجسم يفرز الأنسولين بطريقة طبيعية، ولكن يوجد أنزيم معين يفرزه الجسم يبطل مفعول الأنسولين. وهنا يأتي الدور الوقائي للبصل، حيث يحتوي على زيوت طيارة تبطل مفعول هذا الإنزيم، وبذلك يستفيد الجسم من الإفراز الطبيعي للأنسولين. وذلك يكون تناول البصل نيئا مفيدا جدا لمرضى السكر الذين يكون مرضهم ناتجا من زيادة إفراز هذا الإنزيم. البصل مهم جدا للنمو، لأنه يدخل في تركيبه فيتامين ألف، وهو من أهم عوامل النمو، ويدخل في عملية التمثيل الغذائي، كما يدخل في تركيبه مادة الكوبلت ضمن تركيب فيتامين د 12، وهو أيضا عامل نمو ينصح بتناوله للأطفال في مرحلة النمو. فوائد متنوعة في علاج الأمراض المختلفة للكبار والصغار. يمكن استخدامه في علاج سعال الأطفال، حيث يطبخ البصل ويضاف إليه العسل أو سكر النبات، ويستخدم كمطهر للأمعاء، حيث يحتوي على مادة الكبريت، ولذلك فهو قاتل للميكروبات ومعوق لنمو الجراثيم العقدية والدفترية والزحار والسل، كما يزيد من إفراز الأغشية المخاطية. الوقاية من البرد والزكام والإنفلونزا، حيث يحتوي على زيوت طيارة ذات رائحة نفاذة يمكن أن تشم، فيكفي تعرض الأنف لرائحة البصل لعدة دقائق لتقتل الميكروبات المسببة للمرض، فهو للوقاية أيضا كما أنه للعلاج. يمكن الاستعانة به في الإسعافات الأولية، وخاصة في حالات الإغماء أو الدوخة في حالة عدم توفر النشادر، حيث إن الزيت الطيار النفاذ يفيد في تنشيط الدورة الدموية والعصبية. يحتوي على هرمونات تفيد الباءة، حيث أن له تأثيرا هرمونيا ذكريا واضحا، حيث أثبتت التجارب أنه يزيد من نشاط البروستاتا أو الحويصلات المنوية. يفيد في حالات ثقل السمع والتهابات الأذن والطنين الحادث بها، وما قد يحدث لها من خروج تقيح وصديد، حيث يمكن أن يقطر في الأذن لمعالجة هذه الحالات. وهو أيضا يفيد كمدر للبول ومقاوم للحميات. البصل يعتبر منشط قوي، وحينما يشرب عصير البصل مع عصير الطماطم مع إضافة قليل من الملح، فإن ذلك يعطي الإحساس بالقوة، بالإضافة إلى تجدد النشاط في أي وقت كان. عندما نطحن بذور الفجل ونعجنها في عصير البصل ويؤكل الخليط بإضافة زيت الزيتون والزعتر، فإنه يعتبر من المقويات ويمنح الجسم حيوية ونشاط غير عادي. ما يثير الجدل أن القيمة الغذائية للبصل تزداد بعد طهيه. يعمل تناول البصل الني أو المطهي بانتظام وبشكل يومي على تفتيت حصى الكلى، وينظفها من أي رواسب متراكمة في الكليتين، ويساعد على إدرار البول وتطهير المثانة من أي رواسب وأملاح. يعطي شعورا بالشبع، ويساعد على حرق الدهون المتراكمة في الجسم. يعمل البصل على طرد الغازات وإراحة الجهاز الهضمي من هذه الغازات، ويحسن عملية الهضم. يحتوي على نسبة عالية من مضادات الأكسدة المفيدة للجسم، يحمي من الإصابة بأمراض السرطان والأمراض الخبيثة، ويعالج نزلات البرد والإنفلونزا، ويهدئ من الكحة والسعال. يحسن عمل الجهاز المناعي للجسم. يحتوي على عناصر غذائية تطهر المعدة من الفيروسات والديدان والجراثيم والميكروبات الضارة للجسم. يقلل من الشعور بالقلق، ويحسن من الحالة المزاجية للفرد، ويعالج آلام المفاصل ويقللها تدريجيا حتى تنتهي تماما. هذا ما يحدث في جسمك بعد تناول البصل مباشرة. تتحسن صحة الأمعاء. للبصل تأثيرات إيجابية على البكتيريا الموجودة في هذا الجزء من أجسامنا. إن البصل غني بالبروبيوتيك، وهي ألياف غذائية تغذي البكتيريا المفيدة الموجودة في جهازنا الهضمي وتجعله في حالة أفضل. وتوجد هذه المادة عادة في الخضار والغلال والحبوب الكاملة التي يصعب على الجسم هضمها، لذلك تمر عبر مختلف مراحل الجهاز الهضمي وتتغذى منها البكتيريا المعوية. تتحسن
المناعة. أظهرت دراسة علمية أن البروبيوتيك تحسن أيضا وظائف الجهاز المناعي، وهذا يعني أن تناول البصل سوف يكون مفيدا في حماية الجسم من العدوى والالتهابات التي يخشاها الجميع في الوقت الحالي. يستفيد القلب. البصل غني بمضادات الأكسدة، وبشكل خاص يتميز البصل الأحمر باحتوائه على مادة الأنثوسيانين التي تقلل من خطر الإصابة بأمراض القلب في المستقبل. وقد أظهرت دراسة نشرت عام 2019 أن النساء اللواتي كانوا يستهلكن كمية أكبر من الطعام الغني بالأنثوسيانين كانت لديهن احتمالات المعاناة من النوبات القلبية أقل بنسبة 32% من اللواتي نادرا ما يستهلكن هذا النوع من الطعام. قد يسبب حرقة المعدة. تنبه الصحيفة إلى أن من يعانون من حرقة المعدة أو الارتجاع المريئي قد لا يكون تناول البصل هو أفضل الخيارات الغذائية بالنسبة لهم، فالبصل يزيد من احتمالات المعاناة من حرقة المعدة، لذلك يجب تناوله بكميات قليلة. قد يزداد الشعور بالانتفاخ. هضم البصل ينتج غازات تجعل الإنسان يشعر بالانتفاخ والحاجة للتخلص من الغازات عبر التجشؤ وإطلاق الريح. وعند تناول البصل قبل النوم قد يعاني بعض الأشخاص من الإزعاج خلال الليل ويضطرون للاستيقاظ عدة مرات. مشاهدينا الكرام، هذا كان ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء.